قليل اللي يعرف هذا البلد، يعتبر سويسرا أوروبا الوسطى. وهناك أسطورة légende تقول أن كان تنين في وسط لوبليانا. السلام عليكم l'équipe، اليوم رانا في لوبليانا. انا نعيط لها لوبيانا لانه لوبليانا تجيني صعيبة. عاصمة سلوفينيا، وين كاين نهر التنين وكاين التنين شخصيا. لكن قبل ما نبداو نوريكم كيفاش جيت البارح. كنت في زغرب في كرواتيا وجيت بالحافله FlixBus دائما. بصح الحاجة اللي عجبتني وهذا ال vlog مديور على جالها، انه الفندق اللي كليت فيه ب 20 اورو كليت كابسول، وحبيت نشارك معكم التجربة تاعي في هذه الكابسول لانه اول مرة نبات في بلاصة كيما هذه. ومن بعد ننتقلوا الى هذه المدينة وجمالها. لا ماكش مشارك اشترك في القناة وديري like. بسم الله يا ربي. عند الحدود تاع سلوفينيا ال contrôle، انا مانيش فاهم انايا علاه contrôle في هاد الحدود، ولا البوليسي يشوفني تاني. شوفوا وراني بيت شغل هادي chambre فيها les capsules 1 2 3 4 5 6 7 8 10، وانا عطاوني هادي Space Hotel. نطلعوا الدرج هكا، بسم الله. اول مرة نكتشف حاجة كيما هادي. نشعلوا الضو دقيقة تشوف. قال لك نديروا la carte هنا، بسم الله. Hello. اوه هذا وقيله تلفاز، ما شاء الله. عباك عمري ما تخيلت نبات في بلاصة كيما هادي parce que نحسها مغلوقه. دوك نشوفوا l'expérience في رحبه. انا عندك coffre، ماني بغيت دير دراهم ولا passeport ولا يخرج. هنا عندك باش تشارجي، ايه نتبدل الاضواء، ايه تزيد وتنقص الصحة. هنا عندك الكيتمان وراك مريح مع روحك هنا. وهنا يتبلع كيما l'espace. الناس وراهي عايشه، هادو راهم راكدين، هادو صاي راهم كي هادوك تاع l'espace يدخلوا ما يخرجوا. خلاو لي des serviettes propres نروح ندوش. هادو جواريني اللي منا راهم راكدين تاني، هادو les casiers باش دس صوالحك. Mais كي جيت هنا ندس صوالحي نبلع بالمفتاح، قال لك دير 1 اورو. كلشي تخلص هنا 1 اورو، وقيلا من بعد تعاود تجبدها. Voilà هادي باش نفهمكم. هنا كاين وين انسان يغسل صوالحو هنا، بصح تخلص 9 اورو يعطوك la machine ويزيدوا لك هذاك ال produit باش تغسل حوايجك. هنا تلعب baby-foot، هنا تاني des capsules لكن تاع شخصين كبار شوية. Alors هنا douche و sanitaire حشم. هنا مجفف الشعر، لافابو، ما نوليدوش. هنا منظمين باش تحط صوالحك هنا، والداخل كاين shampoing و gel douche باش الانسان يغسل، والسرابيت واجدين. بصح ال douche وال sanitaire ماشي داخلين مع ال chambre، يعني séparé. هذه هي l'auberge. Banane promotion 23000 كيلو كولومبيا. قامنا والكعك منا والبون والله البون كان البون. العلم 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 العلم. نوريكم شنو شريت. هذا وقيله 1 اورو، هذا واحد 1.5 ولا 2، هادي 1 et quelques، هذا 0 virgule، هذا باش ندير توست 0.99، هادو زوج قاموا لي واحد 0.3 ولا، donc هادو كاع 5.5. 120 الف هادو كاع باش ندير عشاء خير ما نشري ساندويتش ب 6 اورو وحده. اليوم قلش العميره. هذا قال لك ال thon، حتى saumon، pâté تاع ال thon، وهذه l'avocat. دوك نخلطو ونجلطو شوية بروتينات ماشي شابين بصح غير الصح. بسم الله. كل واحد راه يطيب عشاته. هذه ياغورت من بعد نغلقها به، غدوه banane، قهوتي تاع الصباح راهي واجده. ايوا بصح. مرحبا بكم جماعة في ال espace تاعي العجيب. رانا نتريتو les hôtels، نديرو programme تاعنا غدوه ان شاء الله. هذا ال Activia شريتها من سلوفاكيا، شريتها من بودابست، راني ناكلها في سلوفينيا. نسيتها دي حالة هادي، حليت ال PC نسيتها كاع. بيغلا Google Maps هادي كي كنت في وهران، هادي فولوتيا كنت بعد ندير لكم عفسه كيفاش تكرو هنايا. انا في امان الله. حتى قال لك réservé 20% réduction، قلت لهم صح. شوف كي تعولوا نعطيكم الكود هذا 5% ينقصوا لكم. شوف 14 اورو في le prochain séjour تاعي في هاد l'hôtel. ما نقولكمش وين، surprise. شوف alors هنا كي تلاقوا le prix هذا dortoir فيه maximum six lits، âge منا، شوفاج 30% terrasse، sèche-cheveux، produits hygiène، casier، wifi. شوف تصاوي اللي عجبك، هادو les casiers تحط فيهم صوالحك. شباب هذا مينين اللي مدارين كري فيه. جماعة قاعد نخرب فيها حتى الضو هنا. وهادي طابلة كانت هنا، دوك نوريكم. شفتوها تولي طابلة. صباح الخير، صباح الخير عليكم. الحاجة اللي ماشي مليحة انه كي تنوض الصباح الخردة وتعاود تهود تبدل، تعاود تدخل المرحاض، هذه هي المشكل، تعاود تهود ترش، ماشي pratique. بصح الرقدة روعة. راني بدلت صوالحي شوية، تتعذب باش تهود وتبدل وتحط هنا وهنا. نوريكم كاع خرجوا هنا، نوريكم كيفاش جيراني دايرين هنا لتحت. بانت لي افضل من الفوق والله اعلم. يجوا بكره يبدلوا هاد الفراش هذا، مكاش زعق. كاين هادوك تانيك من الجهة الاخرى، وهنا كاين صالون وين نقعدوا. راح يرتب اموراته. الصباح الكوزينة الخاويه، نضرب الحليب والياغورت. هذه قهوتي. شوفوا الكوزينة شحال شابه ونقيه. هنا four à micro-ondes، سخان، ها الزيت هذا فري، براد. اوب اوب اوب. شو كل واحد يحط يكتب اسمه. شوف رقم الغرفة، ها رقم السرير. هذا الماء تاع حليب تاع الصوجه، حليب عادي، الطباسه. المهم ترجع كلشي بلاصتو. هنا ال four. اوه magnifique terrasse، تلش snow. هنا espace باش يقعدوا يتحكاو في الليل، الموسيقى هادئة، راك مريح. هذه la grande poste تاع لوبيانا. هنا la gare تاع les bus برا. هادو كيما كرواتيا ما عندهمش gare نيشان، بصح شاورا شباب. هذه l'arrêt تاع البوس تاع لوبيانا. الحافلات يقعدوا برا، وهنا صغيرة تقدر تحجز online ال ticket تاعك، ما تسحقش تدخل هنا تشري لانه هنا السعر مرتفع على الاونلاين. ما ساعدونيش، البوس كاين على الزوج ولا على الربعه. bon نمشيو فيها قهوة. او قهوة بنص يورو تاع وين قضيتها ولا لا؟ في سلوفاكيا، في براتيسلافا. توحش هذيك البلاد، نص نص كاع نص نبقاو ونخرجوا. كيفاش تعرفني بلي انا جزائري؟ ها انا تعرفني بلي انا جزائري. ها هو نتمشى ندور. جماعة الخير، وصلنا وسط المدينة تاع لوبيليانا، ماشي بعيد على الفندق تاعي Ibis. ننصحكم بزاف هذاك الفندق، 20 اورو ولا 21 اورو، هي ça dépend ستيبانت على الوقت اللي تدخلوا فيه. الان غادي نشوفوا نهر التنين، شابه ما شاء الله، بلاد التنين، كل شيء فيه التراب. هادشي عندك الصح. جماعة 12 اورو الدخلة الواحد. علم سلوفينيا مع علم القصر تاع التنين. هذا قصر عملوا له التجديد والترميم، جابوا الصغار هنا في خرجة. هذا هو القصر تاع لوبيليانا، القصر تاع ال dragon تاع التنين. دخلنا شوية القصر، مانيش عارف الا بالدراهم ولا ممنوع التصوير، لكن ندخلو نشوفو. هنا تعمل كارطه باش تدخل بالدراهم. OK، حنا ما نسحقوش، صاي شفنا اللي فيه الكفاية. باش يخوفونا. هذا سجن تاع بكري 1807، جروف باتاني لايوس. هادو من مجان تدخل. باب كي داير ولا مرحاض وين تبدل لولدك ولا تدخل مرحاض، مليح كلشي منظم. شوف قصر بالي ابا سقموه، عاودوا له الترميم، عملوا له stage، عملوا له نيطه وتخلص. سبحان الله. شوف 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 شو السلاح، شوف ال tenue تاعو كري سلوفينيا. سبحان الله، عيش تشوف لوبيليانا English. أوب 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 أوب. تاريخ هادي الرماح، والله كروة حاضرة. فيه حتى ماشينة باش تجبد الدراهم، كلشي خمو فيه. ما نقدروش ندورو كاع المدينة في نهار ولا يومين، مدينة كبيرة، لكن احنا نشوفو المهم في وسط المدينة واش كاين والآثار في قلب المدينة. أب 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 أب. ونطيح على كوبري. خاف خاف. خاف يطيح. انا كنت نضحك، تمشى هنا في الثلج، ما تمشاش هنا، هذا يزلج. ما كاين واحد البلدان راهم في تقدم ملحوظ. شوف كاين الواي فاي هنا، انا في ال château راه كاين الواي فاي هنا. اوه بابا بابا بابا، هنا تشوفوا كاع لوبيليانا من الجبل، من القلعة، من ال château، من the castle. يا ها مانيش عاقل، طلعت منها ولا من ماني عاقل كاع، حتى هادو تلفت لهم. ماني عاقل منا ولا منا. إيه خوتي طلع طلعنا والتعويده كيف شوية. هذيك راه يدير الاخر خايف. ويا ربي. This way is better. اسكت اسكت better، اسكت دوك على وجهك. يا sportif. جماعة راني خرجت عند ال marché تاع لوبيليانا. شحال سلاطة؟ شو 100,000 كيلو. ايه ماهيش غالية. وما ديروش عليا comparer بالدينار، هذه خطأ، غير باش نفهمكم شحال كان ما يعرفش الاورو شحال يدير. المهم 100,000 تاعهم ماشي تاعنا. واش كياكل، شوف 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 سبحان الله، واحد ما يأذيه، شوف واحد ما يأذيه، هو على باله بلي ما كاش اللي يأذيه، على باله بلي هاد البلاد آمنة وياكل ما كاش اللي يخرب فيه مسكين. شوف جا جزائري هربه. bon هنا يبيعوا القشو كاع clothes. شوف فاكهة كي دايرة، شوف شوف فاكهة كي شابة. Hello 7 اورو هذا. اللي حاب يجي لسلوفينيا ويطلع ال castle، كاين مع ال marché مع السوق، وكاين اخرى تبعوا ال Google Maps. هذا مكان، شوفوا شحال، شوفوا شحال هذه هو بلاد الحب، شوفوا شحال. من جهة أخرى تاني يوجد légende في سلوفينيا تقول أن كان تنين في المدينة هذه، وهذا نهر التنين. ثم هذه وسط المدينة تشوف فيها castle château، وتشوف وادي التنين، وتشوف التنين شخصيا. هذا Dragon Bridge صنعوه في 1901، قديم جدا، داير على كل هذه وسط المدينة، لأنه كان كاين هذا الواد والمدينة والقصر. بناو هذا ال bridge باش الناس تقدر تفوت بين المدينة القديمة والمدينة الجديدة. شوفوا معايا هاد القعدة شحال شابه، شوفوا هادي في الصيف ولا في الربيع مليحة هادي كي ما يكونش ثلج. هذا تريسيرين، هذا قال لك كان متزوج 40 مرأة، باش يعيطوا لها مدينة الحب. ها هو الفندق تاعي يا جماعة، Ibis Styles Hotel، اسمه لوبيانا Centre de Physiologue. والمشكلة انه check in، يعني la réception في 7 étage في ال rooftop. شوفوا الدخلة، check in يعني réception تاعكم هنا في 7 étage، jamais صرات. هنا تعمروا المباطل خصه يشرب. Okay thank you. خليت لك صوالحي عنده باطل، حاجة مليحة. قال لك تكمل بالعلبه. تشاو. Billard، baby-foot، كلشي كاين هنا. راني مقلق لانني رايح، ça y est عندي بيس دروك. ديري لك شيء عند الدخل مجانا، اوتيل 20 اورو. ها bye bye. هذا حدا بقرب l'hôtel تاعي Ibis. سقسيتو البارح حلال، قعدوا يزعقوا عليا، ما عرفتش ما بغيتش ناكل عنده. داير بوراك، بوراك عنده كباب عنده، بصح ما نعرفش لي حلال ولا. هيا décidé ت ناكل خبز fromage وال saumon باش ما نوقعش في الحرام والجيفه الحمد لله يا ربي، الحمد لله على نعمه الاسلام. هذه نقولها لكم. الفندق تاعي ها ولاك هنايا، bus station قريب يعني. وهنا يحترموا الاشارات، راني نهضر على اللي يتمشوا à pied، يحترموا الاشارات ما يقطعوش. ان شاء الله تكونوا استمتعتم معي في لوبيليانا عاصمة سلوفينيا. Journée نهار يعني الحمد لله فوتناه بخير. صغيرة كان يليق لها اكثر وقت، لكن هذه هي الوقت ما يكفيناش اللي عنده الفيزا، الله غالب. الحاجة اللي نخاف منها هي FlixBus كي ما نصيبوش. ربي نهبل نهبل، لانه كان يروح عليه ça y est دراهمك راحوا. ولا كاين واحد، لكن هذا زاغرب لا مشي هو هذا، سنحوس. فيما يخص التنين يقعد مجرد أسطورة، لكن هم يأمنوا بلي يوجد كان كاين تنين والله أعلم. بعد سلوفينيا نتجه إلى مدينة وبلد جديد. ما نقدرش نحط لكم الفيديوهات أو الصور تاع هذا البلد لأنه نفضح. اللي يقدر يعرف المدينة والبلد اللي راني رايح لهم بدون مؤشرات عنده هدية كما العادة. اللي وصل إلى آخر هذه النقطة في الفيديو أنا تحية لكم ونقول لك شكرا، راك استفاديت بزاف بزاف، لأنه تعب كبير باش تعمل هذا الفيديو ودير لها المونتاج والحمد لله. ما تنساوش دعمونا وتشاركوا ال vlog مع أصحابكم. إلى البلد القادم، bye bye.